هو الظهر جينا نيشان، بقينا نصلوا في واحد المسجد غير هنا. بيت رودو جاي برا، انا نعاودو المسجد تاعنا. والله غدايا راد الصفا والمروة. الشمس حارة. المسجد هذا 1660 من أقدم المساجد، 1600 من أقدم المساجد في العاصمة. هذا المسجد، هذا المسجد من أقدم المساجد في الجزائر، 1660. ما شاء الله. شوف هذيك المسجد، ما شاء الله ما شاء الله، من أقدم المساجد أنا في العاصمة. الله يبارك. 1660 1660. واخويا ما شاء الله. الحاجة راهم طايحين عليها. بسم الله. السيد جا من الديكور تاعو يبيع فيها باطل. والله قالك مليح على السكر هذا. والله جا من الديكور تاعو يبيع فيها باطل. ها وليك ديكور سبحان الله. ولا منين جيت؟ بسم الله. ريحه من تقول السيد راه يبيع فيها. هاديرها غير من تما وليت شريك تما ولا راه دايرها؟ انت وحده صاحبي. هذا شوف، هذا شوف، هذا كملوا له السلعة ديالو باش يروح. خلاص مليح مليحة الفيابيت، لا ليمي مليحة ولا ليمي مليحة ثاني شوية. الله اعلم. اعطيني واحدة، اعطيني. ما نكذبش عليك. 50000 فرقه. اعطيني واحدة صاحبي. 50000. لا عندك لي فامي. لا شلون تعرف تاع قاور راه عندك 20. عندك 20000. سير سير. هذا 10000 شوية. هذه علاش مليحة؟ معلومة علاش مليحة؟ مليحة مليحة السكر القوة البدنية. الجزيل. هيا زيدني واحدة اخرى، نزيدك 10000. زيدني واحدة خير ما نولي في الندم. صرات لي في غردايه كيما نهار. شد 10000. صرت الغردايه 10000 ودي. هيا انا عطيتك 10000. زيدني صاي، زيدني غير بوسه لا بغيت. غادي نديها حتى بالعباس هذه. سيدي بالعباس. ها هو. زيدني بوسه. ما تديش؟ عطيني 20000. ما يزينش النية اللي تاع ناقصة. الشوط تاع اللي تاع ناقصة. زيدني غير بوسه لا بغيت صاحبي. ما كانش شخصيات. هيا روح معليش شرب بوسه. هيا. الشونتير ما بغاش يدي. عندك النية ناقصة. انا 1600 1660 من اقدم المساجد هنا في العاصمة. وراها مكتوبة، وراها 1600. روح شوف عاود. وراها فين؟ هي الفوق هنا الصلاة. شو نزوميكم 1660 الجامع الجديد هنا بساحة الشهداء. ما شاء الله. الصباح ما كاش كاين غاشي. شوف le monde كي راهم يطلب. شغل la différence بين الصباح ودروك. بيعو يناير. ديش بلوزة مصطفى؟ هادي قبل هادي وحده. واو. واه ربنا كنبيع تقليدي احسن الحر. انا وشي كونسيتر دو دات شغل كرباعي الحر هذا والراس. يا سيدي الله يحفظك. ماشي الحمد لله، مازلنا صغار دوكا باش نحكمها الديابه تاعنا. شيوخ يحكم شيوخه من 40 الفوق. الله يحفظك تعيش على رضاني. تاع السدرة هذا. كاين سدرة كاين جابة. السدرة هذا. السدرة عطينا ندوقو. انا deux régimes، عندي هذه تاع الغواط وعندي هذه تاع الجنة. هذه تاع الغواط. Parce que علاش تتبدل هذه تاع الغواط. لا انا باغي naturel اخي. Naturel هذا. ما صحش انا خاف في l'Algérie انا نخاف خويا. واه انا تشري من عند مربيين. الله يبارك. صح. دوكا هادو فاش يختلفوا هادو واه. حنايا الصناديق ديالنا حطيناهم زعما في الغبار. واه العسل تاع السلاح تاعهم من جهة لجهة، فهمتني؟ واه شوف. انا شوف هاي شوف الساعة. 150 هذه. 150. روح الضمان. فهمت. حاب نعطيك الذوق، نعطيك الذوق. السدرة هذا السدرة هذا السدرة. هذه ثاني. وكاين deux régions. قال لي خويا هنا كان يقول لي هذا 80 هذه. وعندي حاجة المليحه كاع اللي ماشي حنا اللي حنا اللي نجبدوها من غيرها. عسل sauvage هو الغالي كاع هو المليح. راك دايرة؟ يدير مليون و200 الكيلو. عندك صغيرة هكذا دير 150 300 وكذا دير هكذا 600. Sauvage. هذا مليح بزاف يتمشى بزاف. كاين انواع. Surtout عندي عندهم les maladies يطلع المناعة مليح العظام مليح بزاف عفاك. كي نديرو؟ انا باغي ندير وحده نزين النية ونجي حب واحد. السدرة كاين هذا. شوف هنا ماشي باش نبيع لك ولا واه. باش نعطيك information. اجرام. هنايا عندنا artisanat تابعين الغرفة الصناعية. الله يبارك الله يبارك. تما كي نجي les produits كي نجي نحطهم في laboratoire، فهمتني؟ باش نشوفوا est-ce que راك تغش ولا ما راك تغش. Parce que même واحد دوكا هكا يواسيو هذا كلشي يديرو نحيو البطاقة الاحترافية تاعو. الحمد لله حنا عاوننا الحمد لله رب العالمين. Des montagnes. هذا ال numéro تاعنا. ال numéro تاع المنتج. واه وهذا تاع اش هذا؟ هذا تاع جبل. شحال يدير هذا؟ هذا مليح بزاف la grippe السعله. شحال يدير هذا؟ جبلي كاليف هذيك ديال 70,000 صغير. دي تاع السدرة. اخي يا كاش اي كاش عازة كاش استفسار كاش استفسار. في الهاتف كي توحش خويا نعيط لك. عايش على لا ما تديش من غرديه. لا حفظك الراجل حفظك خويا. لا تعطي لك انسان زين خويا c'est un plaisir. فهمتونا وقلتوا لنا ماشي ولينا فاهم ولينا ماشي تشري ماشي problème. Malgré tout انا راني جديد في ال domaine هذا. واه الله يبارك. la formation اللي تكون عندي نعطيها لك. الشراكة حنا النية الله يحفظك ميرسي صحيت. انا شحال ندير معانا؟ انا ماني حشوف، انا هنا ماني حس والو ديالي ما انا خدمة. ما شاء الله الله يعطيك الصحة. الله يحفظكم الله يحفظكم انتم ثلاثة. الله يحفظكم بارك الله فيك الله يعاونكم صحيتكم الله يحفظك مدام. يا الهود بالله.